بونجور ا توس والسلام عليكم كاملين. اليوم معكم وجدان ضخامات. خديت الباك ديالي en 2018. J'étais bac international option français en physique chimie, BIOF, en physique chimie. Et maintenant, je suis étudiante stagiaire à l'IFMIA. اليوم غنهضر لكم على l'IFMIA كاع les informations على l'IFMIA ان شاء الله. IFMIA c'est une institut de formation au métier de l'industrie automobile. فيها 2 ans ديال القرايه كتخرج تكنيسيان سبيسياليزي في لا فيليير اللي انت داير، يعني كتشد ان ديبلوم دي دي اس، diplôme de technicien spécialisé. La filière l'intérieur. Il y a 4 filières: génie mécanique, électromécanique, système automatisé et maintenance automobile. La maintenance automobile, c'est pas la mécanique ou la maintenance اللي كنعرفو حنا. المانتونونس فيها plusieurs modules, plusieurs domaines, بزاف ديال الحوايج فيها. La maintenance corrective, la maintenance préventive, فيها le diagnostic, فيها pas mal de choses. بالنسبه للسيستم اوتوماتيزي في اي حاجه عندها علاقه بالاوتوماتيزم، الالكتريسيتي، بروغراماسيون. اون اوسي جيني ميكانيك اللي هي لا فيليير اللي دايره انا طبعا، اللي فيها دو شوز برينسيبال: لا كونسيبسيون ميكانيك اي لا فابريكاسيون ميكانيك. بيان سور هذا جيني ميكانيك. سي كوا جيني ميكانيك؟ سي كوا ميكانيك؟ ميكانيك جايه لينا من الميكانيزم. ميكانيزم هي ان انسامبل دو ماشين ولا ان انسامبل دو بيس اللي كيخدموا مع بعضياتهم، كيفونكسيون مع بعضياتهم. يعني اون فوا انت كتحرك هاد لا بيس هادي، هاد بيس كتحرك لك اون اوتر بيس، كتحرك لك اون اوتر بيس، وكتوصل لك لواحد لو موفمون اللي انت باغي دير في الاخر، ولا ان اوبجيكتيف اللي باغي دير في الاخر. شقين ضروريين ولا اساسيين اللي هي لا كونسيبسيون ميكانيك اي لا فابريكاسيون ميكانيك. بالنسبه لا كونسيبسيون ميكانيك هي كتكون قبل الرياليزاسيون، قبل التطبيق. يعني اي حاجه قبل ما نطبقوها ضروري كنديروا لها دراسه، كنديروا لها ليتود، اللي كنديروا لها الدراسه الحراريه ديالها، ليتود تيرميك. اي حاجه بغينا نديروها كنديروا لها ليتود قبل، كنديروا لها الديسان قبل، كنشوفوا لا فورم اللي غتكون فيها وعلاش غتكون فيك لا فورم. يعني كنقولوا كنحطوا كاع الاحتمالات وكنحطوا كاع الحوايج اللي يقدروا يوقعوا الا دققنا على شي حاجه، يعني لي زيساي. واخا قلنا جيني ميكانيك هي كنحولوا اون ايدي ياك لان بروجي، ولا كنحولوها لا رياليتي، اون ايدي ا اون رياليتي. يعني كيكون عندنا واحد ليدي، واحد لو بوزوان ياك، اللي كنخرجوا منه اون ايدي باش نلقاو لي سوليوشن. باغ اكزومبل قبل ما يخرجوا الكيسان كنا كنقولوا انا باغي نشرب. كيجي عندك ان كليون كنقول لك انا باغي نشرب، بغيت نشرب الماء. فاش غنشرب الماء؟ يعني بغيت نشرب الماء، هو خاصو شي اوتي اللي غيساعدو باش انه يشرب. واخا هنا كيجي الدور ديالنا حنا اللي كنفكروا هذا اللوتي هذا كيفاش غيكون، واش غيكون طويل قصير، شحال ديال كونتيتي ديال الماء اللي بغى يشرب، واش غيكون ديال الزاج، ديال البلاستيك، ديال الحديد، ديال الخشب، ديالاش، ديال الطين، ديالاش، على حسب لي زيكزيجونس دو كليون. فهمتوا؟ يعني كنديروا ليه ليتود ديالو كيفاش بغينا يكون داير، مربع، مثلث، كيفاش غيكون لا فورم ديالو، واش غيكون اون فير ولا اون بوا ولا كيل ماتيريو. ايتود ماتيريو، ايتود دو فورم، ايتود دو ديسان ديالو، كنديروا ليه الديسان ديالو 3 دي، كنديروا ليه ميزون بلان ديالو، وكنديروا عليه لي زيستي ولا لي سيمولاسيون دي موفمون اللي يقدروا يطراو ليه. واش غيكون كيريزيستي لينا لا تمبيراتور، واش غيريزيستي لينا لا بريسيون، واش غيكون فيه حداه الماء ولا لا. باغ اكزومبل الا كنا غنديروه بالحديد، اش من حديد باش غنديروه؟ واش اينوكس، واش الومنيوم، واش شنو غنديروه؟ اين حديد غنديروه على حسب واش غيكون فيه الماء ولا شي حاجه. هذه كنقول لكم ماشي على الكاسب وحده، ولكن على كاع لي بيس اللي كنكونوا كنخدموا حنا اللي كنحولوهم من اون ايدي الان اون بيس غير، كنحطوا كاع الاحتمالات اللي يقدروا يكونوا. واش غيكون في الحراره، واش غيكون في الملح، واش غيكون حدا الماء، واش غيكون في الشمس، واش غيكون يكون عليه شي بريسيون ولا يكون عليه شي ضغط. نشوفوا حنا هذاك الكاس اللي غنصايبو واش يقدر يتهرس، واش يقدر يقاوم لينا داك لي كونترانت اللي غنطبقوا عليه ولا لا. ايتود دو ار دي ام، هادشي كله داخل في لا كونسيبسيون. من بعد كنديروا ليه الديسان ديالو، كنديروا ليه الديسان 3 دي ديالو، كنحاولوا نطبقوا عليه سور ان لوجيسيال كاع لي كونترانت يقدروا يطبقوا عليه. المهم هاد لا كونسيبسيون تقريبا كتكون عندها علاقه باللو ديسان، لو ديسان وداكشي اللي قبل من الديسان ليتود، يعني ايتود بلس ان ديسان avant la réalisation. فاش كيتكونفيرما لينا لو بروجي ولا كتكونفيرمي لينا ليتود ديالو، نقدروا ديك الساعه نديروا ليه لا رياليزاسيون ديالو. كيجي الدور ديال لا رياليزاسيون ولا ديال لوزيناج ولا ديال لو بروسيدي اللي غيدوز منه هذاك، واش بيرساج ولا. المهم نتوما فاش الا اختاريتو مثلا هاد لا فيليير غيطلعوا لكم كاع لي موديل اللي تقدروا تقراوهم، كاع لي بروسيدي اللي تقدروا تقراوهم، اللي كاين ديال الفير، كاين ديال الخشب، كاين ديال الحديد، كاين ديال لاسيي، ديال لو بوا، شحال من حاجه غتقراو ان شاء الله. من بعد كتجي لا فيليير ديال الكتروميكانيك. الكتروميكانيك اللي هي اون فيليير اللي جامعه تقريبا ما بين دو فيليير، جامعه لينا ما بين لا ميكانيك وجامعه لينا ما بين
السيستم اوتوماتيزي، يعني فيها الالكتريسيتي الكترو ميكانيك، الكتريسيتي اي لا ميكانيك. هاد لا فيليير هادي يلاه تزادت في افميه في 2019. حتى هي زوينه بزاف، فيها الديسان، فيها الكونسيبسيون، يعني كيقراو شويه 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 من كلشي، كيكونوا تقريبا بوليفالون. سي بون، هادو هما لي فيليير اللي كاينين في الافميه. بالنسبه للانسكريبسيون في الافميه كتكون محلوله في شهر 6، يمكن شهر 6 في شهر 7، المهم حتى كيطلعوا لي ريزولطات ديال البكالوريا ان شاء الله. بالنسبه للافميه، افميه كاينين 3 افميه في المغرب. كاينه وحده في طنجي، وحده في قنيطره، اي وحده في كازابلانكا. ديال كازابلانكا هي اقدم وحده فيهم، تاسست في 2013. ودابا انا جو سوي دو لا برومو دو لا 7 برومو بوغ ليفميه. كوريا الجنوبيه هي اللي تبرعات على المغرب ولا دايره شراكه مع المغرب باش انها دير واحد لو سونتر دو فورماسيون اللي يقدر يعاون كاع لي زونتربريز اللي كاينين في المغرب. كوريا هي اللي تكلفات بكاع التجهيزات اللي كاينين في ليفميه، كاع لي انسترومون اللي كاينين، كاع لي ماشين اللي كاينين. هي اللي تبرعات بعدا بنات ليفميه، حيت البناء ديال ليفميه الى زعما فاش غتشوفوه ما غيبانش لكم كانه بناء مغربي عادي. كاع لي سونتر بحال كاع لي زعما مراكز التكوين المهني اللي كاينين في المغرب، لا افميه مختلفه بزاف، غير في البناء ديالها بعدا مختلف. اون اتولي ديال الكابلاج، فيها ان اتولي اوتوموبيل، فيها لي سال ديال كونسيبسيون، فيها لي سال ديال لي ماشين دوزيناج اي لي ماشين سي ان سي بيان سور اللي مقدمين زعما افونسي. وهذا العام هذا جايين لنا دي ماشين ديال لامبريسيون 3 دي، جايين لينا زعما دي نوفيل ماشين اللي زوينين. وليفميه هي ماشي بريفي نهائيا، ايتاتيك، كتمشي كتدخل ليها كايها الناس. فيها بزاف ديال لي فورماسيون كيداروا زعما غراتويتمون بلا ما تخلص، يعني كتمشي كتقيد كدوز انفورماسيون كيف ما بغيتي. فيها غير 2 من بعد الا بغيتي تكمل عندك الحق انك تكمل القرايه. كتمشي كتكمل باغ اكزومبل اون ليسونس بروفيسيونيل، ولا كتكمل فهمتي في لي فيس تي لو اس تي. تقدر عاوتاني عندك لاكسي لي زيكول دانجينيور اللي كاينين، لينسا لي زنسا لينسام، مدرسه الحسنيه، مدرسه محمديه. المهم كاينين عندك لاكسي للمدارس ديال الهندسه اللي كاينين، مدارس الهندسه العليا عندك انك الحق تكمل فيهم اذا كانت فيهم لا فيليير ديالك بيان سور. بوغ لي زوفر دو ترافاي كيجيونا دي زوفر دامبلوا في ليفميه. كتجي اون انتربريز عند لا ديريكسيون ديال ليفميه وكتقول ليها جو فو 20 تكنيسيان سبيسياليزي في لا فيليير تان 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 باش يخدموا معايا ان شاء الله. كاينين شي وحدين اللي كيدبروا على الخدمه ديالهم من لي زونتربريز قبل ما يشدوا الدبلوم. لكن اللي زوين هو انه لا فورماسيون في ليفميه كدار على جوج ديال الحوايج. كاينه اون فورماسيون او سان دو ليفميه، كاينه اون فورماسيون ايور. كيفاش ايور؟ كتكون عندك سو فورم دان ستاج، يعني ان ستاج دابرونتيساج. كيكون عندك دي ستاج دابرونتيساج كتقرا شهرين وكتمشي تخرج ستاجي شهرين. لونتربريز انت اللي كتقلب عليها حتى اللي تحنسرتي ما لقيتيش زعما فين ستاجيت اللي تقدر تدخل لك الاداره وتلقى لك ستاج. كاينين بعض المرات كيجيونا دي زوفر دو ستاج للاداره، كيجيو الاداره كتجينا اونتربريز كتقول لها انا بغيت العدد الفلاني ديال لي ستاجير، فهمتي؟ كوم صحنا ديجا كنكونوا عاطين لي سي في ديالنا لا ديريكسيون، وهي كتكلف ديك الساعه الا كانوا دي زوفر كتعطيهم لونتربريز، وديك الساعه لونتربريز كتعزل لي سي في اللي بغات وكتاخذ لي ستاجير اللي بغات. يعني هذه باش زوينه كتكون عندك بوندون 2 تقريبا 8 شهور ديال ستاج اللي كتكون عندك في ديال الاكسبيريون. انا بور موا جو فوا زعما كو ليفميه واحد لو سونتر لي زوين بزاف، اون انستيتو لي زوينه بزاف اللي تقدر تقرا فيها، كتعلم فيها بزاف ديال الحوايج، لا من جانب لي كومبيتونس، لا من جانب بروفيسيونيل، لا من جانب كومونيكاسيون. يعني كنقراو ان موديول دو كومونيكاسيون اللي زوين بزاف، كيقريوك فيه ديفلوبمون بيرسونيل، كيقريوك فيه كومون كومونيكي افيك ان اكسبيريور، يعني كيفاش تتعامل مع اللي فوق منك. يعني لا يارشي ديال لي زونتربريز راه صعيب تعامل فيها، وصعيب شحال من واحد انه زعما يتاداتا مع اون انتربريز. كتلقى شحال من واحد دخل لونتربريز شهرين 3 شهور صافي كيتا. علاش؟ ما قدرش يتعامل مع الريسبونسابل ديالو، ما قدرش يتعامل مع داك اللي فوق منه. يعني في الفميه كيديروا لنا اون فورماسيون ديال لا كومونيكاسيون، كيفاش تتعامل مع الناس، كيفاش تقدر تتعامل مع هذا قاصح وتتعامل مع هذا مزيان، كيفاش تتعامل مع هذا مزيان وكيفاش تتعامل مع هذا سيفير، كيفاش تتعامل مع هذا فهمتي تديه على قد عقله. المهم كتقرا فيها داكشي ديال لا كومونيكاسيون سي بوغ اتاندر طون اوبجيكتيف، يعني داكشي ديال الديفلوبمون بيرسونيل، موتيفاسيون بيرسونيل، لا موتيفاسيون ليدرشيب. كتقرا فيها زعما تعلمنا شحال من حاجه في لا كومونيكاسيون. بالنسبه للناس اللي عندهم الباك
الله يجازيكم بخير. سواء عندك نقطه زوينه في الجهوي ولا عندك نقطه خايبه، راه سا فو دي غيان زعما انكم عندكم نقطه خايبه ولا مزيانه، حيتاش الجهوي ماشي هو كل شيء. الجهوي هو جزء من النقطه، اللي هو داك الجزء كيشكل لينا 25% من النقطه ديال الكومبليت اللي كياخذوا من بعد الباك. يعني 75% ديال النقطه كتكون مركزه على الباك. الوغ ركز على الباك، شوف الهدف ديالك. قد طون بلان، بغيتي واحد النقطه، باغي تاخذ واحد النقطه في الباك، دير ليها ان بلان ديالها صافي. زعما تادر مع داكشي اللي كدير، دير دي زوبجيكتيف، دير اي حاجه باش توصل ليها. حتى الا ما وصلتيش ليها صافي دي غيان. علاش؟ حيت الباك ماشي هو كلشي. الباك سي اون انفيتاسيون، سي اون انفيتاسيون سولمون بور اونتري لي زيكول سوبيريور، ولا باش تدخل ليكول اللي غتقرا فيها. راه لو باك سيتي كون كارتون انفيتاسيون اللي غتخليك تدخل، مي بور كونتينيي في هذيك ليكول باش تكمل فيها وتبقى ودوز العام الاول والعام الثاني والعام الثالث. راه خاصك تكون دماغ، تكون كتفكر لوجيكمون. خاص يكون عندك شحال من حاجه اللي تقدر اللي غتعاونك، يكون عندك عزيمه وتكون عندك اراده وتكون باغي هذاك لو دومين اللي انت كدير فيه. علاش؟ حيت ديما فاش كنعزلوا حنايا الحاجه، حنا فاش كنبغيو نديروا شي حاجه، فاش كنعزلوها حنا، واخا كيولي عندك الضغوطات وكيولي عندك لا بريسيون، كتقول ماشي مشكل، انا باغي نوصل، انا عجباني، انا بغيت نكمل. يعني انت كتولي عندك لا موتيفاسيون بيرسونيل هي اللي كتدفعك انك دير داكشي اللي انت باغي. باغ كونطخ فاش كدير شي دومين اللي انت اصلا ما عاجبكش، اون فوا كيولي عندك البريسيون، كيكثروا عليك الامتحانات وداكشي، كتقول صافي انا مالي من هادشي هذا كامل، وانا مالي وشنو غيوقع كاع. فهمتي؟ يعني علاش دير داكشي انت اللي باغي ديرو، خدم على داكشي اللي بغيت تخدمو وغتوصل ليه ان شاء الله. الباك راه ماشي هو كلشي. راه واخا تشد الباك وانت جبتي الباك شديتي الباك ومن بعد راه عندك نقطه زوينه في الباك، ماشي تمشي تجلس وتربي يديك، لا نوض خدم على لي كونكور، حيت الباك غير غيدخلك، اما الكونكور هو اللي غيثبتك لداخل. فهمتي؟ هو اللي غيخليك انك تدخل لديك. يعني ماشي تشد الباك وتقول صافي جبت نقطه زوينه وتمشي تجلس وتربي يديك وتسنى تيجي نهار الكونكور، لا شديتي الباك خدم على الكونكور، حيت النيفو ديال لي كونكور زايد على النيفو ديال الباك، زايد تقريبا النيفو ديال لي كونكور كيكون شويه الدروس ديال بروميير اني، شويه الدروس ديال الباك كيكونوا شويه زايدين. يعني خاصك تمشي تخدم وتكون راسك وتكمل فهمتي؟ يعني تحاول ما امكن انك تجيب داك الكونكور باش ما عطا الله، خاصك تجيب داك الكونكور، تمشي تقلب في يوتيوب، دخل لان سونتر، دير اون دي كور سوتيان، دير دي بريباراسيون ديال لي كونكور. مهم ما تجلسش تربي يديك وتقول الله غندوز الصيف على خاطري. عمرك ما غدوز الصيف على خاطرك. في الصيف ديال الباك ما غدوزوش على خاطرك. الصيف ديال الباك كيدوزو فيه بزاف ديال الاحداث اللي خاصك زعما توجد ليهم. وبغيت نقول لكم واحد الحاجه بخصوص لي زوبجيكتيف. عندك واحد لوبجيكتيف باغي توصل ليه، عندك واحد الهدف في حياتك باغي توصل ليه، هو راه الهدف الاكبر، هو زعما المبتغى الكبير، ولكن ما يمكنلكش توصل ليه بوحديته كي هكا كتحطو غتوصل ليه. ما غاديش تكتب في ورقه بغيت نولي طبيب وغتولي طبيب، لا خاصك تحط دي سو زوبجيكتيف. عندك واحد الهدف باغي توصل 5 ايطاج، وصل بعدا البروميير ايطاج. راه كاين لو بروميير ايطاج، كاين لو دوزيام ايطاج، وكاين لو تروازيام ايطاج، عاد لو كاتريام ايطاج، عاد لو سانكيام ايطاج. يعني انت دير دي سو زوبجيكتيف، دير اهداف صغيره باش انك توصل ليها، وفاش توصل ليها غتزيد تموتيفيك اكثر انك تزيد توصل للجزء الثاني، وتزيد توصل اكثر توصل للجزء الثاني الثالث. فهمتي؟ يعني باغي توصل لواحد لوبجيكتيف غتوصل ليه، ولكن دير دي سوج اوبجيكتيف، وديما بقى ديما تشوف داك لوبجيكتيف الكبير قدام عينيك، باش عمرك ما تعيا وتقول لا صافي بركه. علاش؟ حيت فاش كتكون الطريق طويله ودايرين حنايا نوصلوا حتى للاخر، راه ما فاش كنبقاو نشوفوا داك الاخر كيجينا بعيد وكبير وعالي وكتبان لك الطريق زعما مزيره وهادي، وكتقول لا انا ما غنوصلش، لا صعيب عليا، لا هادي لا، ما ديرش هكاك. دير دي ديستانس لي صغار، باش انك فاش دير باركور ديال دوك لي ديستانس تقول الله نستريح شويه ونكمل، نوض للديستانس اللي جايه، نوض لوبجيكتيف اللي جاي تنوصل لوبجيكتيف ديالي اللي انا باغيه، باش كومسا كتقول الحمد لله وصلت لمون اوبجيكتيف، جي ديجا باسي دو با مال دو سوز اوبجيكتيف اللي كانوا عندي صغار، وهكا كتخلي راسك موتيفي اكثر. يعني راسك انت كتموتيفي راسك اكثر فاكثر. مهم هذه سيتي كون كونساي بور فو اي بور موا اوسي، باسكو انا عندي دي زوبجيكتيف اللي بغيت نوصل لهم، وضروري كيدير واحد دي سوز اوبجيكتيف، كيدير ان بلان. دوك لي سوز اوبجيكتيف كيكونوا سو فورم دان بلان اللي نقدر نتبعو. يعني غندير نوصل لهادي، من بعد نوصل لهادي، من بعد نوصل لهادي، من بعد نوصل لهادي، عاد نوصل لمون اوبجيكتيف فينال. جو فوز اجوت ان بوتي كونساي كونسيرنون الناس اللي غيديروا لي فيا واللي بغاو يكملوا في الفيا. الا كان كيسحاب ليك باللي السيستم في الفيا راه مرخي وتقدر تغيب وقتاش ما بغيتي وتجي وقتاش ما بغيتي، فرق غلط. الصراحه السيستم فيها صعيب،
ماشي صعيب ولكن سيفير مقارنه مع لي سيستيم الاخرين اللي كاينين من مور الباك. حيت من مور الباك باغ اكزومبل الا مشيتي تشوف لافاك ولا مشيتي تشوف بلاصه اخرى كتجيك تقدر تغيب، الا بغيتي تقرا قرا، ما بغيتيش تقرا ما تقراش. اللي في 100 لا، اللي في 100 فيها لي زوغير فيكس، فيها من 8 ونص ل 5 ونص، عندك ساعه ديال البوز ما بين 12 ونص ل 1 ونص. ديما يعني من الاثنين حتى الجمعه، بعض المرات كنا كنقراو حتى السبت نص النهار الاولاني. صراحه السيستم كيعلموك، السيستم ديال الخدمه كيبغيوك انك يخرجوا منك ان تكنيسيان كومبيتون باش انك تقدر تكمل في لي زونتربريز وتحمر لهم وجههم وتكون على قد زعما قاد ان كومبيتون تكنيسيان. سي بور سولا اللي في 100 دايره بحال اون بليس دو سا السيستم اللي فات تقريبا سيستم ديال الليسي، يعني فيها لي كونترول ماشي ما فيهاش سيستم مودولار. كنقراو لي مودول ولكن كنديروا دي كونترول كونتينيو، يعني دورون كاع ديك الاس 1 ولا كاع الاس 2 راه كنديروا دي كونترول كونتينيو. عاد من بعد في الاخر ديال العام الاولاني كدوز ان اكزامان دو باساج اللي كيكونوا فيه تقريبا كاع لي مودول لي برينسيبال على لي فيليير ديالك. من بعد فاش كدوز للدوزيام اني كدوز في الاخر ديال العام كدوز ان اكزامان ديال التخرج وكدوز الاكزامان فينال زعما اللي غدوزو. حاجه اخرى بغيت نقول لكم باللي دوك لي ستاج اللي كدوزو في الاخر ديال كل ستاج، ان ستاج دورون 2 موا، في الاخر ديالو فاش كتسالي ستاج كترجع تقرا كدوز اون سوتونس، كتكون متبوع بانك تصايب ان رابور دو ستاج وانك تصايب اون سوتونس. يعني كتوقف قدام لي جوري، كيكون عندك جوج ديال لي جوري كتبريزونطي ليهم كاع داكشي اللي دوزتي في ستاج، لي طاش اللي درتي، لي بروجي اللي خدمتي عليهم، كاع داكشي اللي خدمتي عليه كدوزو. يعني بصراحه لا فورماسيون في الفيميه كتعلمك بزاف ديال الحوايج، كتعلمك انك توقف قدام لو بوبليك وتهضر حس لا بريزونطاتيف، فهمتي كتولي تقدر تهضر مع اي واحد بلا ما تحشم بلا ما تكون عندك شي، يعني كتحارب الخجل اللي كيكون عندنا لداخل وداك لو تراك اللي كيكون عندنا باش نهضروا قدام الناس كيمشي ما كيبقاش عندك. كيكون بصح في الاول بزاف ولكن كيبقى غادي وكينقص غادي وكينقص، خصوصا مع الناس اللي كيكونوا كيقراو معاك، مع الناس اللي كتشوفهم في الفيميه. يعني كتعيش فواحد لو نيفو بروفيسيونيل، النيفو بروفيسيونيل اللي انت كتولي بروفيسيونيل. الوغ نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو، ونتمنى نكون قربت لكم اكثر لي في 100 وخا فيا الهضره بزاف. المهم نتمنى نكون لي كونساي اللي قدمت لكم ينفعوكم بزاف، لا بوغ اكسيدي على في 100 لا بوغ اوتر école ou autre institut. Merci pour votre attention, à une prochaine vidéo Inch'Allah.